التمرين اليوم يتعلق بمبرهنة رول وهو خاص بالسنة الأولى جامعي. التمرين سواء N qui appartient à N et F, une application de I dans R de classe CN s'annulant en N plus un point distinct de I. donc هاد F كتنعدمنا في N زائد واحد نقطة مختلفة من I. بعدا شنو كنقصدو بإن فونكسيون دو كلاس CN sur un intervalle I؟ يعني إلا كانو هاد لي dérivés successifs de F existaient jusqu'à l'ordre N وهاد لا dérivée énième خاصها تكون continue sur I. Alors, سؤال montrer que la dérivée énième de F s'annule au moins une fois sur I. يعني يبين أن المشتقة النونية ديال F كتنعدم على الأقل واحد المرة في هاد الانترفال U. هنا باستعمال مبرهنة رول بطبيعة الحال. دونك هنا on va noter هاد لي بوان فاش كتنعدم لنا هاد F on va les noter à A0 A1 donc jusqu'à AN. هاد لي بوان كاملين كينتميو هاد الانترفال I sont distincts. alors notons وهادو هما اللي غنابليكيو عليهم لو تيوريم دو رول. notons A0 صغر قطعا من A1 صغر قطعا من A2 وهي غادا jusqu'à هنا AN moins 1 صغر من A1. هادو هما لي بوان où F s'annule. وهاد لي بوان كاملين كينتميو لانترفال U. هنا دونك يمكننا نابليكيو لو تيوريم دو رول على كل مجال غيكونوا طرفاه هاد par exemple هاد A0 هاد لي AI. par exemple on peut appliquer le théorème de Rolle sur un intervalle طرفاه A0 A1. en effet غنلقاو لنا F continue sur l'intervalle fermé A0 A1. F est dérivable sur l'intervalle ouvert A0 A1 و F ل A0 كتساوي لنا F de 1 كتساوي لنا 0. وبالتالي دابخي رول يوجد واحد ال B1 كينتمي للانترفال ouvert A0 A1 tel que F' de B1 كتساوي لنا 0 avec le même procédé. نعاود نطبقو هاد نفس الخطوات على مجال طرفه A1 A2. غنلقاو هنا واحد B2 غتكون كبار من هاد ال B1 كتنتمي لهاد الانترفال A1 A2. دونك حنا غاديين هنا كذلك نطبقو هاد لو تيوريم دو رول على هاد مجال طرفاه A1 موازا A1 غنلقى واحد ال B1. دونك هاد لي بي اي الى حسبناهم غنلقاوهم مادام عدد هاد لي بوان n زائد واحد فوا دونك هادو غنلقى العدد ديالهم n. هاد لي بي اي العدد تاعهم n ومنه ف f prime s'annule en n points. دونك نكتبو ما وجدناه يعني مهما يكن اي كياخد هاد القيم هادو من واحد جوسكا n فإن يمكننا نطبقو لو تيوريم دو رول. on peut appliquer le théorème de Rolle على F على هاد F sur هذا الانترفال AI ناقص واحد AI مهما تكون هاد القيمة اللي غياخد I من واحد jusqu'à N. en effet qu'est-ce qu'on va trouver? on va trouver que F فهي est continue puisque هاد لي AI كاملين كينتميو ل I وعندنا هنا هاد F هاد une application de I dans R de classe CN. donc il continue sur l'intervalle fermé AI moins 1 AI. F est dérivable sur l'intervalle ouvert AI moins 1 AI. و F
ديال AI موان زان كتساوي لنا اف ديال AI كما قلنا باش تكون هاد القيمة اللي ياخد اي من واحد جوسكا ان كتساوي لنا زيرو. دونك d'après le théorème de Rolle, donc il existe واحد ال BI كينتمي لهاد الانترفال ouvert AI moins 1 AI tel que f prime de هاد BI كتساوي لنا زيرو. دونك هاد لي بي اللي غنوجدو غنلقاو ان بي ان كما قلنا غتكون صغر هنايا صغر من ا ان باسكو كتنتمي لهاد الانترفال اوفير ا 0 ا 1. وهنا غنلقاو بي 2 صغر من ا 2 دونك جوسكا هنا ا ان موان 1 دونك هنا بي ان بي ان. Donc la même chose, on peut appliquer le théorème de Rolle sur f'. Donc غنلقاو ان بعد هاد لي بوين sont distincts B1 B2. Donc on peut appliquer le théorème de Rolle sur f' على مجال طرفي B1 B2. غنلقاو f' متصل على هاد المجال المغلق B1 B2 قابل الشق على هاد المجال المفتوح B1 B2 و f' ديال B1 كتساوي لنا f' ديال B2 كتساوي لنا 0. Donc d'après le théorème de Rolle f seconde يوجد C1 كينتمي لهاد الانترفال اوفر B1 B2 tel que f seconde de C1 كتساوي لنا 0. دونك يعني غنلقاو هنا قلنا غنلقاو f prime s'annule en n point. Un point distinct de i. f seconde دونك هنا كنا غنلقاو سي ان غانا حسبنا هاد لي سي اي غنلقاو هذا اف سكوند سانول اون ان موان ان بوان ديستانكت. المشتقة الثالثة غنلقاو سانول اون ان موان دو بوان ديستانكت دو اي. دونك حنا غاديين جوسكا المشتقة النونية اف هادي سانول او موان سانول au moins un point de i. وننتقلوا للجزء الثاني التمرين أو السؤال الثاني. Alors soit alpha un réel, montrer que la dérivée n-1 يم de f' زائد alpha f مشتقة رقم ناقص n-1 ديال هذا التعبير هذا سانول au moins une fois sur donc بنفس الطريقة كما اعتمدنا سابقا. غير هنا باش يكون عندنا f' مع f يعني خصنا نعتبرو شي دالة اللي هي عبارة عن جداء دالتين باش لا اشتقينا تكون عندنا التعبير ديال f' ديال alpha f. Donc هنا on peut introduire une fonction auxiliaire. Alors on considère هذا g de x كتساوي لنا دونك f de x مضروبة في واحد الدالة. دونك شكون هي الدالة وحيت هاد الدالة ما تكونش كتنعدم بالمرة. دونك الدالة اللي كنعرف كتنعدمش هي f هي الاكسبونونسيال. وباش يكون عندنا هاد الالفا هادي دونك خصنا تكون عندنا هنا اكسبونونسيال ديال الفا اكس. دونك هذه كذلك دو كلاس سي ان. دونك يعني les dérivées successives jusqu'à l'ordre n ديال هذا g existe و la dérivée énième et continue sur هاد i. وهاد g كذلك admis ou bien s'annule en n plus 1 point. يعني g prime كما لقينا في التمرين السابق s'annule
en n point distinct de i. يعني المشتقة هذا n moins 1 n moins 1 ديال هاد g s'annule au moins une fois. نحسبو بعدا المشتقة ديال g. دونك g بريم دو x كتساوي لنا دونك f بريم دو x. المشتقة ديال الاكسبونونسيال هي دونك الفا نضربوها في f دو x. هادشي كامل عامل اكسبونونسيال ديال الفا اكس. دونك هاد التعبير هذا جي بريم دو كتنعدم ان موان ان فوا، الا كان هادي كتنعدم ان او بيان ان زائد سانول ان زائد واحد فوا، هادي كتنعدم ان بوان ديستينكت. كما قلنا هذا الاكسبونونسيال ما كتنعدمش، بالتالي الفا اكس ما كتنعدمش، اللي كينعدم هو التعبير. Donc avec la même technique, on va conclure que had f زائد alpha f s'annule ou bien la dérivée n la dérivée غنبقاو غاديين في التناقص jusqu'à la dérivée n moins 1 ديال هذا التعبير. on va trouver qu'il s'annule au moins une fois sur هاد i، لأن شكون اللي كينعدم هو هاد التعبير ما كينعدمش كما قلنا. إذن شكرا لكم على المتابعة، نلتقي مع تمارين أخرى. شكرا لكم.